اليوم حنقضي نهار كامل بجونية لبنان كسروان ب$10. حنتروق، حنتغدى، حنشرب قهوة، ناخد ice cream. ما بعرف اذا حيدونا $10. ويلا نبلش. والتقينا هلا ب our guide اليكس، خبرنا عن حالها وعن جونية وليه بتحبها لهالمنطقة. لك جونية صراحة من أكثر المناطق قريبة لقلبي. جونية فيك تلاقي فيها حياة، وبتلاقي فيها في عالم بيقولوا لك انه غالية كتير، بس لا، هي صراحة فيك تعيش فيها كيف ما انت بدك. أقول لك حيقدونا ال$10 النهار كله والزيادة صراحة. قد ايه ال parking؟ حنتروق هلا عن اطيب محل فول وحمص، صح؟ غصن. غصن اسمه، اطيب محل بكسروان كلها بيقولوا. stop 1، مرقنا على كنيسة مار يوسف من سنة 1880 مع أليكس. هون عندنا مبنى بلدية جونية، كمان مبنى تاريخي، والمنطقة صراحة هون رايقة بتعقد. بتذكر جيت هون ركضت الماراثون bro. صح. كانوا مسكرينها كلها وعملنا ركضة صغيرة، مش ماراثون، ربع ماراثون، شي 8 كيلو، خفيفة كانت. بعدنا عم نمشي بالأسواق القديمة. هلا صرنا بشارع كثير ضيق، قلت لي هون اسمه سوق القماش والذهب والبرادة ماني عارف اسمه تحديدا، بس انه كل شيء بده قماش واسفنج، في محلات ذهب. والله عن جد كله قماش، كل الشارع قماش ب$10. في ريحة بخور حلوة كتير، ريحة الشارع بتعقد صراحة. وصلنا على ساحة جونية. في هون قلت لي عنا أقدم مسمكة بجونية، وفي الملحمة عندهم لحم ناي، مسمكة جرجي، وعنا فرن بدران. هول المحلات كلها حلوة وقديمة. بدران فيك تاكل عنده الكرواسون كثير طيب. مبين طيب، بس نحن بدنا ناكل فول وحمص. وهيدي الساحة بوجهنا ساحة رائعة. الحلو هو النظافة صراحة، الشوارع كتير نظيفة، وين ما كان مرتب، جازون مقصوص. هون عنا غصن فول وحمص مثل ما شايفين، العجقة برا مفول، مع انه هلا بطل وقت كتير ترويقة، الساعة 1 بعد الظهر، تأخرت انا شوي لاوصل. وفي حده كذا محل مهمين، بس نحن حنفوت عند معلم غصن. Let's go. صباح النور يا حبيبي، كيفك؟ كيفكم؟ تمام، كيف الحال؟ الحمد لله، اشتقت لك. حبيب قلبي. هيدي هي. يلا حنطلب هلا ونفرجيكم شو حناكل. هيدا المعلم غصن in action، شو عم تحضر هلا؟ عم بعمل صحن فول وصحن مصبحة. يلا، اي ساعة بتبلش؟ 6، 6:30 كل شيء جاهز. بس انت اي ساعة بتيجي لهون؟ حسب، انا ما عندي وقت، اوقات 6، اوقات 7، اوقات 8، حسب بس هو الرجل الكواليس عبده. عبد البطل، عبد البطل. تنتين، اسم الله عليك. على التنتين بتكون هون؟ بيجي اول شيء بنقي الفجلات، بيعصر شوية حامض كرمال ضغط الشغل. بنقي الفول والحمص، من بتعرف الفول والحمص بده تنقايه. اكيد. ونحن مش كيلو و2 كيلو، يعني 15 كيلو 20 كيلو بتنقايه. اسم الله عليك. بيقعد بنقيهم يعني من الساعة 2 اسم الله. بتعملوا بهيدا الجرن؟ هيدي طنجرة النحاس عمرها 120 سنة هيدي. اسم الله. وهلا نزل الاكل، هون عندنا صحن الفول اليكس فايت فيه بالعرض، وهون عندنا المسبحة. حنقعد ناكل على رواق. هذا محل الغصن 1902، ما فيكم بدكم تبلشوا نهاركم هون، تروحوا على الكنيسة وبترجعوا على الغصن دغري من بعدها وبنكمل. والله يا خيي الاليكس قعدة خرافية كانت مع الشباب، تعرفنا على بول. هلا وين اخذنا؟ هلا رايحين على كافيه توني. كافيه توني شو بيعمل؟ بيعمل كوكتيل وعنده البوزة كثير طيبة، بس انه معروف هو ومشهور بالقشطة تبعه. Guys مش عم صدق قد ايه قديم المحل، مسجل بال 1923. هون عنا صور لجونية القديمة كيف كانت، ولحريسة أول ما تعمرت سيدة لبنان. ما قدرتكم عقد قديم. وهيدي أقوى كباية كوكتيل فيك يا جونيا. كافيه توني التحلية. والله يا جماعة ما بعرف كيف حنعمل تحدي ال$10، لأنه هيدا تاني محل ما بدفعنا، يعني أول محل تروقنا وهلا أكلنا الكوكتيل بعد ما دفعنا ولا ليرة. خبرنا هلا لوين رايحين؟ هلا رايحين على جورة البط، أكثر مطرح هون العالم بتحب تجي وبتقعد فيه، ما بعرف ليه صراحة، وما فيها بط، بس إنه ما فيها بط، معروفة إنه جورة البط. So هلا جايين على محل بقلب السوق، بتطلعوا من قلب الأحياء وبتوصلوا على مطرح هيك كتير مهضوم، في صيادين. قديما كان فيها بط. شو هيدا؟ شو حلو، شو هالقعدة الحلوة. هون ملتقى العشاق، هون مثلا جاي على البسكليت، العم عم يتصيد، هون الصبايا قاعدين. قديما كانت مليانة هون بط، هون كان في بط. وتخيلوا هلا التقينا بعم عمره بالثمانينات، صار له 66 سنة بيجي بيتصيد هون بهيدي ال spot هي ذاتها، بيجي بيقعد روق اعصابه. هول السمكات كب لهم خبز، بتصيد مع هذا ال view الرائع. كثير حلوين كل الكافيات اللي على الطرقات، وتشوفوا في benches وين ما كان، عن جد كل دقيقة بتلاقوا bench فيكم تقعدوا تريحوا فيه. وال city is under construction، هول البنايات اللي قديمة هلا عم تترمم وعم ينفتح فيها محلات جديدة. so هيدا Coffee Trail Lounge الجديد، الناس بيجوا بالليل فيهم ياخذوا drink مثل ما شايفين على بالعقد الحجر. وحنروح هلا على ال Coffee Trail الاساسي، اكثر coffee shop الناس قالوا لي اجي جربه، واحد من الالهة الفينيقيه. هذا Coffee Trail بن ابي نصر. بن ابي نصر كثير مشهور هون، اهل كسروان كثير بحبوا هيدي القهوة. وعندهم كذا side brand بن ابي نصر، شاغل معهم انا قبل كذا مرة. وهيدا ال Coffee Trail الاساسي مع القعدة. خليني اقول لك انه هن بلشوا بهذا ال kiosk. هيدا هو اول محل كان عنده trailer، صح؟ صح، 100%. اول محل كان عنده coffee trailer، هيدا هو ال trailer. صباح النور. wow، هذا المحل من جوا. هلا عملنا برنقه مع جورج صاحب المحل. برافو man. Thank you. حلوة جوني، حلوة حلوة يا جماعة. طلع هاي احلى قعدة مع الشباب. انضم الينا رودي على هال vlog بين جوني live هلا بهالطقس الحلو بأزمة وحرب، بس برضو التكملة أما استمرارية الأعمال والحياة بتكمل بذات الوقت. طب سؤال ك entrepreneur، كيف عم تقضي نهارك؟ أول شيء كنا depression بس اضطرينا نفوت العقلية. لا يقطع، بس لا يقطع. قطع. ايه. فاول شيء طبعا كان في depression what to do، بس بذات الوقت بدك تعمل، بدك ترجع تشتغل، بدك ترجع. فصرنا هلا عم نزل هيك series of videos عن شوية history، في series جديد رح تنزل من فينيقيا لايام المسيح، وهلا نحن بزمن الصوم وزمن الجمعة العظيمة كمان. فعملت double down على ال AI for different creations، وفي قريبا رح نفتح كمان school of AI. ف it's really interesting. فهيدا خلاني اتسلى، مش عم نام بالساعة 5. حلو. هو وين Claude AI automation، فمنيح انه سلونا. ولا عاني ولا عاني ما ولا عاني، بدنا نتسلى. رودي شوشاني، انستغرام، يوتيوب، وين ما كان. وبعد القهوة بقلب هال alleyway بتقطعوا لتوصلوا على ال mini park الجديد تبع خليج جونية. هيدا صار مطرح مجاني، فيكم تجوا تقعدوا، تجيبوا الشبرقات، بنفس الوقت تصوروا وتشوفوا البحر، تقعدوا تعملوا meditation مع هالمنظر الرائع. تروقنا وتحلينا وشربنا قهوة، وهلا وصلنا دلونا هون على مطرح اسمه المائدة باربيكيو since 1984، يعني عمر المحل بحدود 40 سنة. وهلا حنفوت ندوق ال best sellers. هون مشهور كتير بالدجاج، هو ملك بالدجاج هون بجوني. هون مشهور انه عنده اطيب توم. واحلى شباب، كيفك؟ يعطيك العافية. هذا سندويشة دجاج توم خفيف نظيفة. هذا التوم الألماس، هذا البطاطا اللبنانية على أصول. هلا بندوقها سوا. والله يا guys، هذه أطيب ساندويتش دجاج دقتها recently عند المائدة. التوم 20 على 10، دجاج super fresh وطيب. Wow. وهلا وصلنا على البوجي، جبنا اليكس على محل طفولته. هون في bowling و lounge كتير حلو. هون بتيجي بتقعدوا 3 4 ساعات، صراحة ما عم بيقضي النهار كامل، يعني خلص النهار وانجا لحقنا نصور. كمان في هون بليار و boxing و baby foot و basketball وكل شيء. بتيجوا هون بتضيعوا 3 4 ساعات مع الاصدقاء. كمان اكيد في snacks وفي بار، في الكول، في كل شيء. بدنا نوجه تحية كبيرة لبلديه جونيه، public toilet، public toilet قد حلو. برافو، بتفكروا بالشعب. عافيهم. ايه والله جوني برافو، كان نهار ولا اروع. كل هالنهار ب 10 دولار، وهيدي tip of the iceberg. يعني اكيد فينا نرجع نجي. فيكم تعملوا هون كتير اشياء مثل ال paragliding، مثل التلفريك، مثل تطلعوا على سيدة لبنان حريصة يلي فوقنا، على السان بول، على الضيعة المجاورة. فيكم تعملوا water activities، فيكم تعملوا diving، فيكم تعملوا مليون شغله بجونيه. فمثل ما بنقول، اليوم كان الفيديو بس عن تحدي ال10 دولار. معكم جاد دليل لبنان. اعملوا subscribe لانه حنرجع نزور هالمنطقة لنعمل adventures ونفرجيكم بالضبط قد ايه بكلفوا ومع مين تعملوهم، يطلع لكم رحله رائعة بلبنان.